عبيني لل50، صحيح 50. انا احنا déjà حشنا بال50، donc فما 21 جديد جاي في الطريق. bon تعبيت شوية، الدنيا تعبيت شوية، لازمني كي ال dépôt فازة، كيف ال dépôt staff room على محالة باش ترسيلي نبدلو البلاصة متاعو شوية، مازلت ما نعرفش وين بالضبط باش نحطها له. ذي مريقلة، presque كملنا هذه لهنا 45، مازالوا 5 sales ونكملوها الفازة هذه. free time، donc ما عندهم ما يعملوا جماعة، كل واحد فين يحوس. لحظة توا، bien sûr مادام هذيا كبرناها تبدلت الوحدة، donc حشتنا قد ايه هذا؟ 8 غادي، 6 غادي في الليل، في الصباح كلهم غادي. هذه في ال free time حاجتنا لهنا شكون؟ مش برشا انا محالة، mais quand même ديما لازم فما شكون. لهنا شنو هذه؟ insecure، مش باهي سفرة. Staff only بالطبيعة، وذي بالطبيعة staff only، وذي ماهيش staff only، كوجينة خاطر psychologie ماهيش staff only زادا. Bon هكا مريقلين. Deployment باش نزيدو نشوفو كيف نحطوهم في هذيا الساعتين هذم. شنو ما الساعتين هذم؟ Work، work. Bon ساعة برك هي، donc من ماضي ساعتين، donc هذه صفرة زادة باش تولي. لا الماكلة هذه، الماكلة شبيني يعني يا اخي، الماكلة حمراء، الماكلة donc غادي نحبهم في الماكلة، في ال work نحبهم زوز منا، وهذه مريقلة. Bon هكا normalement deployment مريقل، متفرقين معناها بالكدا هكا ولا هكا باش ترسينا هكا في guards جدد bien sûr. حاجة أخرى electric metal detector، donc détecteur نتاع حديد ماذا بيا نحطو لهنا. مازلت ما نعرفش كيف باش نعملها بالضبط، يظهرلي juste نحطها لهنا كاهو. تو نزيدو نتصرفو باش نكبر الباب هذا، يظهرلي هكا ولا هكا باش نكبرو في الباب هذايا. نعملوه حتى لهنا يوصل خير، يظهرلي كيما كيك. Bon شنو عندنا نعملو تو؟ Juste نستناو en fait، ما عندنا ما نعملو تو، juste نستناو en fait، ما عندنا. باهي نعاود في الكلام خاطر ما عندي ما نقول. نسينا المية، نسينا المية، المية. باهي نعملوها، نطلعوها هكا ونعملوها هكا بال système هذا كيما بكري، وامورنا مريقلة normalement. الجماعة اش عاملة؟ فما حتى شي معناها عادي، الجماعة ماهيش تعمل في شيء. هذايا قاعد شينوكو. به هذايا عنده 21 عام السيد، 21 عام. به علاش لا؟ هذايا عنده 40 عام. به يعني سكت تاني. هذايا عنده 5 سنين. هذايا امورهم رجل. هذايا سايمون سبيد 5 سنين زادا. هذايا 3 سنين، donc ما همش كل عادي معناها. Intelligence نشوفو شنو عندنا. Quick وكهو، هذوما هما الزوز. الاخرين هما الفوق يظهرلي normalement. الصفر normalement الفوق، كان الصفر مش الفوق مشكلة تولي. ترى هيجا شل عمل طلع، شوفهم فاش يعملوا. أيوة واحد برك. ايوه وين الثاني؟ اعطيني كل وينهم الجماعة؟ اطلع لي الفوق. الاصفر الاخر ما حبش يطلع، ما فهمتش عليه. Deployment صفراء، هاكي صفراء. Protective custody، هو protective custody معناه اهو. اولدي protective custody انت راك protective custody راك. راسي ما عندكش الحق تقول لنا يا خويا. باهي مالا هاني باش نحط لهم. Medium كهو. هاو باش يخرج. ايواش، صحيت. هي ماهيش medium كهو، donc short في الحقيقة، اما هو مادام مشى مشى. تو لا، رجع. يا خرا. به، لحظة، هاني باش نوريك فيه. Deployment mid كهو. نخاف للضوء يقص علينا. جاتني في مخي تو اللي يمكن الضوء يقص علينا. Générateur، خاطر ايه لازمني نحطو power، مش power switch، ال capacitator ب1000. Mais bon، عندنا الفلوس. كملناها، donc 50,000 في جرتك ال mission الاخرى. ال grants ما عادش برشا راهو، ماهمش. Cell block C 100. به، 100، مازلت مانيش واصل لل100 pour le moment. 100 مازلت بعيدة شوية. جماعة تاكل امورهم رجلة. السيد هذايا ماهوش قاعد، مش بيه ما طلعش الفوق، ما نعرفش بيه مش حابب يطلع. يا ولدي بلاستيك مش لنا، راي ماهيش لنا بلاستيك. جيمس جونز 68، YouTuber apparemment. هو طلع، يعطيه الصح يا هو ولدي. هاي ال cell الفوق، هاي ال cell. نعم بو عمري يا ولدي، هاي ال cell يا اخي. اخي ما فما حد لنا يا اخي، مشى لل holding cell، مش normal. مش عاجبته الفوق يا اخي ولا شو حكايته؟ باش يخرج. يظهر لي مش عاجبته الفوق، ما يحبش يمشي. شو مشى يرقد لنا يا ولدي؟ هاي ال cell فارغة وامورها مريقلة وكبيرة بالتلفزة يا خويا، اش تحب اخر؟ ما نعرفش كان bug ولا اني بهيم، الله اعلم. يمكن زوز، يمكن اني بهيم وكاو، يمكن bug. يظهر لي bug، نعرفش. Bon، عندنا حاجة أخرى ماذا بيها نعملوها اللي هي ال parole. تشوفوا لهنا عندنا 5 prisoners up for parole، معناها ال parole هي عبارة عن يطلب السماح، نجم نقول معناها بطريقة هكا banale على الآخر، يطلب السماح وينقصوا له في الوقت نتاعو في الحبس والا يخرجوه فرد مرة. يا قاعد اخي، شكون قاعد يزرع منا؟ ما فهمتش يعني، الدنيا ولات خضرة، الجردين يعمل فيها ولا؟ Bon، لهنا شجرة معروفة، اما غادي الدنيا ولات خضرة وامورها مريقلة، والله اعلم. هاي donc حليناها نتاع ال land expansion، donc نجمو نشريو الارض الزايدة لهنا كما تشوفوا، 100 في 40 متر. هذه لهنا عندنا 50 في 80، donc لهنا 100 في 40 ب20,000. هذه كيف كيف، الكل كيف كيف يظهر لي في السوم ب20,000. Donc كان حاجتنا نكبرو ب20,000 مش مشكل. Bon، pour le moment حاجتناش باش نكبرو تو، بعد نجم نقول، فيما بعد باش نكبرو، مش تو. نتاوبو في ساعة. Donc الجماعة قريب باش تجي. المشكلة في السيد هذايا اللي قاعد راقد لنا تو، عرفت كيف باش نعمل له؟ محقه يسكن غادي الفوق، اما هو مش حابب. شو الجرديني محلاه، شو يعطيه الصح. اما الاخضر يظهر لي وحده طالع. والله عنده خدمة الجرديني، تفرج الدنيا الحيط ولا اخضر، مش normal. ولنا زاد الجماعة ما عندهاش خدمة الجماعة، donc نطردوا شوية، نطردوا زوز منهم. Donc كملت لهنا، اما اخي لا ما كملتش، يستناو في ال matériel apparemment يستناو في ال matériel يجيهم. Donc ما نعرفش فاش يعملوا اصلا، لا اعلم. باهي حاسيلو تو juste نستناو اللي نجيو جماعة جديدة، خلينا نشوفو. Bien sûr مشكلة مع جماعة جديدة، الشيء باش يزيد برشا. باش نكبرو كل شيء presque. لهنا المشكلة الماء مش واصل، لهنا المشكلة الماء مش واصل مش واصل لوطا. Donc نزيدو نقويو في الحلاقم شوية. هيا ساعتين ويجيو staff، نعمل زوز staff جدد. أول حاجة ساعتين، ساعة presque. هاي شوية اخرى يجيو. وحاجه اخرى لازمني نعملها هي نتاع ال visiteur، donc يجيو visiteurs لهنا. دوش برا، دوش كل. السيد هذايا باقي في وسطهم، معناها هو معناها هكا ولا هكا باش تصير له حكايه. oui، هاو جاو. فلوس نتاعنا باش تطلع، باش تطلع، باش تطلع، باش تطلع. عس عليها. cash flow، cash flow، cash flow، cash flow. هيا طلع 2800. اي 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 اي، شبي صوتي عمل هكا؟ ما نعرفش، désolé. نزيدو شوية guards. Bon، باش ترسينا نكبرو في presque كل شيء. بالرسمي باش ترسيلي نكبر في كل شيء. من ال holding cell باش نفسخها، هذا باش نحي ال holding cell نحطها في بلاصة اخرى. Bon، pour le moment ما نحتاجولهاش. Donc اها، او بداو يجيو. فروست، شو هذايا؟ فنزيل، اتيان، اتيان فنزيل، كيسلون يا وخي الاسامي. اندرو لورنس به اسمه عادي. وبلاطر، والله اسمه بلاطر كيما بتاع الفيفا. وذا بلاطن وذا بلاطر. هذا قمرة، هذا القمرة. Death by dangerous driving. اي اي اي، اختار انت. First، first، 11 عام. Donc apparemment ما همش كلي volatile instigator ستوشل. المشكلة في ال volatile، donc ال volatile، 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 المشكلة فيهم هيكم اللي من غير حتى سبب ينجم يبلبزها، يعمل عمله من غير حتى سبب بالرسمي. Donc هيك مانيش خايف يعني شويه، هيك نجم نقول. Bon، جاتنا شوية فلوس، donc ماذا بيا نعمل شوية sécurité لهنا. اول حاجة نعملو ام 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 bon، اول حاجة نعملو لوين هي؟ نوج عليها زعما لقيتهاش. Fence، صحيت. Donc juste fence باش الناس ما تنجمش تدخل كيما تحب وتخرج كيما تحب. Bon، ماهوش غالي هو كيما تشوفوا، donc هبطوه لهنا 170، donc بالرسمي حكاية فارغه. Donc juste وبعد لازمنا نعملو باب لهنا هكا باش juste الجماعة ما عادش تفصع كيما تحب كيما يصح لها. Donc لهنا هذه باش نكبروها زادا كيف كيف الكانتين نتاعنا. كبروها فرد نتاع فرد مرة، علاش لا؟ كيف كيف هذه نكبروها، لحظة، نكبروها لهنا. Bon، مش للدرجة quand même. اها، المعلم يطلب فيه. The media has started a campaign over the amnesties granted to prisoners and it's bringing a lot of heat on my office. I'm passing a bill which bans TVs in common areas in prison, so I need you to remove all TVs from your common rooms or you'll be fined. You have 6 hours. هنا عندي بوك. قال لي مرة أخرى. A water pipe has burst and is flooding the area. Fix it before the damage comes too severe. به يا معلم، هالشيء هابط على بعضه اخوي. به، اول حاجة قال لك السيد نحي التلافز الكل. Désolé الولاد، باش نحي التلافز الكل، ما عنديش حل، خاطر كلمني الوالي قال لي نحي التلافز الكل من ال public areas. Donc ال public areas معناها من ال common rooms. وتوا طلبني الحاج الاخر يعمل لي فما جعبة تحلت ما نعرفش فين، apparemment لهنا. هاي juste تكسرت. Bon، ال événements هذوما اللي يعجبوني الحقيقه. Donc هذوما ال événements اللي يعني نلوج عليهم. حاجتي بال intake، الزح مازال ما جا حد من هيك، خساره. Fill to 20، donc close، تحط close، ميسالش. نمشي نمشي فيس على تتعبى الدنيا الكل معلم. ما طول عمرهم اخويا، 6 سوايع حتى هو عطيني الزح باش نفكسي هذا الكل، لهين في الشيء اخر جماعة. باهي، نرجعو مالا staff نتاعنا، ال workmen الزوز لهين شو يرتاحوا، لهين يرتاحوا او خي. داين يرتاحوا. ملا خدامة. Bon، لهنا باش نحط serving table اخرى، ما كانش يظهر لي باش تتعبى. طريف نحطوها هكا في وسط البيت، مش مشكل. هنا هذايا ما عندوش ماء التو، معناها راسلي نزيد واحدة أخرى، علاش لا. هذه نجم نكسروها، demolish wall. و bon، هيك هي، juste تكبر البلاصة شوية ونحطو شوية paving stone ولا شنيا. Paving stone هذا هو. Bon، نعرف مش مزيان برشا، ما ميسالش. شنو ناقصنا؟ ناقصنا طباخ اخر، خاطر ولاو برشا جماعة، لازمنا طباخ اخر. طباخ مش بالعاني نقول في طباخ، صدقوني مش بالعاني. لهنا نكبروها هذه بالطبيعة زادة كيما كيك بريلا normalement. لحظة عاد، ما نحبهاش تتكسر هذه، ما نحبش الحيط تتكسر، donc نعملوها هكا باش الحيط هذايا ما يتكسرش. Bon، هذه هي الكانتين، هذه الكل هي ال cantine. Donc cantine cantine cantine، kitchen، garbage، cantine، هذا الكل تابع. الكتيبة معوجة شوية، مسالش. Objects، donc لازمنا بنك اول حاجة. Donc المشكلة تو ما همش باش يلقاو البلاصة الكافية. ويني البكري معناها قاعد نستنى، مانيش نعمل في شيء، وتوا هاو جاني stress. حطوا serving table منا ومنا، واعطيني طاولة أخرى. Désolé الولاد ما عنديش بلايص، الله غالب تعبى. كيما كيك يظهر لي كفيو. Bon، هما على محالة مش الكل قاعدين أصلا. Donc deployment نزيدو. هذه مبلبزة شوية. Rooms، kitchen. عندي شوية stress تو برجولية. Bon، نعملو هكا امورنا مريلة في هذيا. لازمني نزيد نكبر شوية في الواحد. فما في الانترنت الكبيرة فما tutoriel، مش tutoriel، فما document وين يقول لك بالضبط وين تنجم تحسب ال besoin نتاعك في ال fridge وال cooker هذوما الكل بالضبط، معناها بالكعبة بالكعبة باش ما تقعدش تضيع في فلوسك. Donc sink، واحدة أخرى مش مشكل. Bon، هذه في وسط الواحد نجم نحاها. برشا حس على محالة. Donc work work التولا عندنا حتى work. شنو هي هذه؟ Ensure there are no TVs in common rooms. مريقلة. 90 ساعة وبعد تتنحى الفازة. اي به اي به، 90 ساعة وتتنحى امورنا مريقلة مالا. Bon، 90 ساعة راهم ماهم شوية. 3 4 5 تي جمعة presque تنجم تقول. Donc شنو لازمنا نعملو لهنا؟ مش ضوء، عرفت ديما فما هكا حاجة صغيرة تنجم تعملها. نحطو الضوء لهنا. هذوما لازمهم ضوء زاد ها باش تشوفوا، ولازمهم ماء bien sûr. Donc حاجة باهية بالرسمي في Prison Architect، ديما عندك ما تعمل، ديما فما خدمة صغيرة تنجم تعملها، وهيك عليه بالرسمي نموت عليها اللعبة. نكبروا في ال common room. جماعة كثرت خاطر جماعة كثرت، نعملوا لها هكا.